كمال، راك طرحت السؤال خرج من نطاق كرة القدم. صحيت. الجواب انا نتقنع نمد جواب صغير برك، ما ندخلش نفسي في شأن عالي عليا. صحيت. انا نقول باللي هذا الامر هذا حسم في سبتمبر واكتوبر 22. صحيت. مرت سنه. تاكدت على ذلك نذكر. معليش ما معليش، لا لا، لكل ذي حق حقه يا زيد. تاكد ما بين الاولين اللي يتكلم والاول اللي تكلم باننا لن ننظم لا 2025 ولا 2027 حتى 2029. تفضل. شوف كمال، السنة هذه اللي مرت الجزائر دارت نظمت زوج دورات، الشان والكان. اقل من 17 سنه. واش شوية يحيز في نفسنا هو انه هاد الاشخاص اللي نشوفوهم المسؤولين تاع la CAF، غير كي كانوا يجوا هنايا الناس كانوا امنوا ولا كانوا يكذبوا على نفسهم. صحيت. امنوا هاد الاشخاص، لان قول باللي ال comité exécutif تاع la CAF ما كانش fair-play في هذه القضية هذه، لان قبل ما دار l'ouverture تاع la candidature، la deuxième bien sûr، كان قرر باللي يمد تنظيم الدورة للمغرب. وقعد يلعب هذا السيد هذا موتسيبي، قعد يلعب يدور، كي يجي لهنايا يرقد في الناس، يقول لهم واش يحبوا يسمعوا، وهنا الناس ما تداركوش، ما منوش، يكذبوا، يقولوا هذوك الناس متشائمين، وهذوك ما مش وطنيين، وهذو ضد الجزائر وما حبوش. راك معلومات اللي خرجت اللي قلناها عدو بلا ما قلنا احنا، خرجت من المصدر تاعهم، من الكاف، من ال comité exécutif، لكن ما امنوناش احنا parce que c'est des Algériens. كان قالها لهم قوري في un plateau كانوا يحلفوا بها يديروها قران، استغفر الله. بصح قالوها des Algériens، non، ما كاش منه خبر، ما كاش منه. لذا انا نظن باللي كان من المستحسن ان الجزائر، الاتحادية الجزائرية كره القدم، تنسحب، تسحب، تنحي الملف الترشح تاعها عندها واحد شهرين ولا ثلاثه، تحبس تما. اليوم دوك تقول لي القرار صائب ماشي صائب، انا نقول لك القرار هذا اخرنا فيه صائب، لان الماتش كان ملعوب. بارك الله فيك. ماتش كان تلعب déjà. امور حسمت. واش نتسناو حتى ينطقوا بالاسم؟ راهم على بالنا باللي خيروه هذا السيد هذا قبل ما زاد سماوه. بارك الله فيك. هكذا دركا لازم هذه الدرس ناخذوا العبر منه، المسؤولين تاع الرياضة وخاصة كره القدم ياخذوا العبر من هذا الدرس هذايا. هذه منافسه، c'est une désignation تاع le pays organisateur، ولكن تقعد منافسه. لا اقل ولا اكثر. صح. الاتحادية لازم لها اليوم ترفع، ما نقولش دعوه، ترفع une initiative باش كل الاتحاديات الافريقية دير مبادرة. طالب. صحيح. طالب باش تكون نزاهة في الامور كما هادو. لان شوف كمال، نحي هاد تعيين المغرب، يقولوا الناس خلاص اليوم بان بلي محسومة من الاول، لكن تعيين ثلاث بلدان. بعد تعيين السنغال كان مفاجاة بكل صراحه، رغم قوة السنغال في دوري بالكاف. هو في الدستور تاع la CAF، القانون الاساسي، كاين مادة 21 تنص بوضوح باللي المكتب التنفيذي تاع الكاف يعين البلد المنظم 6 سنوات قبل اجراء المنافسه. هو مد التنظيم تاع كاس افريقيا 36 نظن في 2027، مدها للكينيا، لوغوندا ولا تنزانيا في 27، معناتها على 4 سنوات. صحيت. وفي القانون تاعهم الاساسي ينص على 6 سنوات. صح. هنا اليوم هذا واش دار موتسيبي والجماعة تاعو، c'est un remake تاع الفيلم اللي داروا عيسى حياته قبل ما غادر الكاف. عيسى حياته مد trois coupes d'Afrique، مد الاولى لصاحبه تاع غينيا، bras droit تاعو كابيلي. صحيت. ومن بعد مدها السيد اللي كان تعادى معاه. جاك الوما تاع كوت ديفوار كانوا 23 ينظمها في 24، ومد الاولى الكاميرون بلادو. عيسى حياته من 88 هو يرأس الكاف، عمرها la CAF ما مدت تنظيم الدورة تاع الكان للكاميرون. روحوا حوسوا الاسباب. اللي يقولوا الكاميرون قادرين على شقاهم، ما يورغانيزيوش la Coupe d'Afrique، لان نظموها مرتين، 72 خسروا في بلادهم la Coupe d'Afrique، ما لحقوش، ما داوش la Coupe d'Afrique. ذاك العام 62 عبد القادر عويسي الله يرحمه، حكم دولي جزائري، هو اللي شرف على النهائي. وزادوا نظموها en 22، 50 سنة من بعد. بسرعة يا زيد. يروحوا يربحوا la Coupe d'Afrique برا هذوك les Camerounais، ماشي في بلادهم. حنا اليوم هذا واش دار موتسيبي؟ او دار عاود خلط la stratégie تاع عيسى حياته، خير ثلاث البلدان، alors que normalement، كمل دوك نكمل لك، normalement في les règlements تاعهم تاع ال football، كي la FIFA كي la CAF، كي دير باش تخرج بلاد تنطق باسم واحد، ما تقولش deux ou trois pays successivement، واحد برك، وتستنى 4 سنين باش تزيد تنطق شكون يورغانيزي dans 6 ans ولا كل هذا.